تخيل أن المشكلة ليست في العلاقة الزوجية فقط، وليست دائما بسبب التوتر أو العمر. أحيانا ضعف الانتصاب يكون أول رسالة صامتة من الأوعية الدموية قبل أن تظهر أعراض القلب بسنوات. في هذا الفيديو سنفهم متى يكون الأمر بسيطا، ومتى يجب أن ننتبه، وما الفحوصات التي لا ينبغي تجاهلها. قد يحدث ضعف الانتصاب مرة بسبب إرهاق، ضغط نفسي، قلة نوم، أو حتى وجبة ثقيلة قبل العلاقة، وهذا لا يعني بالضرورة وجود مرض خطير. ولكن عندما تتكرر المشكلة أو تظهر فجأة عند رجل لم يكن يعاني منها من قبل، فهنا لا يجب أن نتعامل معها كموضوع محرج فقط، لأن الجسم أحياناً يرسل إنذاراً مبكراً من مكان لا نتوقعه. المفاجئ أن الانتصاب يعتمد بشكل كبير على تدفق الدم، ليس مجرد رغبة، وليس مجرد هرمونات. يحتاج الجسم إلى أوعية دموية مرنة، وأعصاب سليمة، وهرمونات متوازنة، وحالة نفسية مستقرة. وهنا تبدأ المشكلة. الشرايين التي تغذي العضو الذكري صغيرة جدا مقارنة بشرايين القلب، فإذا بدأت الأوعية تضيق بسبب الكوليسترول أو الضغط أو السكري أو التدخين، قد تظهر المشكلة في الانتصاب قبل أن يشعر الإنسان بألم في الصدر أو ضيق في النفس. بمعنى آخر، أحياناً ضعف الانتصاب لا يكون هو المرض، بل العلامة التي تكشف أن هناك شيئاً أعمق يحتاج إلى فحص. وهذا لا يعني أن كل رجل لديه ضعف انتصاب مصاب بمرض قلب، لا. لكن الدراسات والمراجع الطبية تشير إلى أن ضعف الانتصاب قد يكون مرتبطاً بزيادة خطر أمراض القلب، خصوصاً إذا كان مصحوباً بعوامل مثل السكري، ارتفاع الضغط، زيادة الوزن، التدخين، قلة الحركة، أو ارتفاع الكوليسترول. والأغرب من ذلك أن بعض الرجال يبحثون مباشرة عن منشطات، بينما المشكلة الحقيقية قد تكون في صحة الشرايين. هنا سؤال مهم لك: لو ظهرت هذه المشكلة فجأة، هل ستعتبرها ضغطاً نفسياً فقط، أم ستفكر في فحص الضغط والسكر والكوليسترول؟ اكتب رأيك في التعليقات، لأن إجابتك قد تكشف طريقة تفكير كثير من الرجال مع هذه المشكلة. وإذا كان هذا النوع من المحتوى الطبي العملي يفيدك، اشترك في القناة واترك لايك، لأن الهدف هنا ليس التخويف، بل فهم الإشارات التي يرسلها الجسم قبل فوات الأوان. فما الذي يحدث داخل الجسم؟ عندما تكون الأوعية الدموية سليمة، تتمدد بسهولة وتسمح بتدفق الدم. لكن مع التدخين، الدهون، السكري، الضغط، وقلة النشاط، تبدأ بطانة الأوعية تفقد مرونتها. يقل تدفق الدم، ويصبح الوصول إلى انتصاب قوي أو مستمر أصعب. لكن هناك أسباباً أخرى أيضاً. التوتر والقلق قد يوقفان الاستجابة الجنسية حتى لو كانت الشرايين جيدة. الاكتئاب وبعض أدوية الضغط والاكتئاب قد تؤثر كذلك. نقص هرمون التستوستيرون قد يسبب انخفاض الرغبة والتعب. ومشاكل النوم، خاصة الشحير الشديد وانقطاع النفس أثناء النوم، قد تلعب دورا مهما. لذلك الخطأ الكبير هو أن نفترض سببا واحدا للجميع. الخطوة الذكية ليست شراء علاج عشوائي من الإنترنت. الخطوة الذكية أن نسأل: هل هذه المشكلة متكررة؟ هل ظهرت فجأة؟ هل توجد أمراض مزمنة؟ هل هناك ألم صدر، ضيق نفس، تعب غير معتاد، أو ضعف في اللياقة؟ إذا كانت الإجابة نعم، فالموضوع يستحق زيارة طبيب. غالباً سيبدأ بفحوصات بسيطة: قياس الضغط، تحليل السكر التراكمي، الدهون، الوزن، ومحيط الخصر. وقد يطلب تقييماً للقلب حسب الحالة. وأحياناً يتم فحص التستوستيرون إذا كانت هناك أعراض مثل ضعف الرغبة أو التعب المستمر. أما التحسين فيبدأ من الأشياء التي يعرفها الجميع، لكن قليلين يطبقونها بجدية: المشي المنتظم، تقليل التدخين ثم إيقافه، إنقاص الوزن، ضبط السكر والضغط، تحسين النوم وتخفيف التوتر. هذه ليست نصائح عامة فقط، هي نفس العوامل التي تحسن صحة الشرايين، وقد تنعكس على الأداء الجنسي أيضاً.
وبالنسبة للأدوية مثل السلدينافيل أو التدلافيل، قد تكون مناسبة لكثير من الرجال، لكنها ليست للجميع، خصوصاً لمن يستخدم أدوية النترات للقلب، فقد تكون خطيرة. لذلك لا تبدأها دون استشارة طبية، خاصة إذا لديك مرض قلب أو ألم صدر أو تستخدم أدوية مزمنة. إذن، ضعف الانتصاب ليس دائماً خطراً، لكنه ليس دائماً أمراً عابراً أيضاً. إذا تكرر، فهو يستحق الاحترام لا الإحراج، لأنه قد يكون أول باب لاكتشاف مشكلة في القلب، السكر، الضغط، الهرمونات أو نمط الحياة. والسؤال الأخير: هل تعتقد أن الرجال يتأخرون في طلب المساعدة بسبب الخجل أكثر من المرض نفسه؟ اكتب رأيك، فقد تكون هذه أهم نقطة في الموضوع كله.